هذا البناري اروح يا كيسموك؟ يا يحلى عيشه، يحلى عيشه، عيشه. هذا اللي يبني بين الريفين، هذا هو الجار تاعك، هو دا المعاونه وانتم دا. احنا مثلا خاطر des fois ما نمشي عندهم يقولوا لي غير غدوه غدوه عندنا problème، راهم خالينها، خاطر يقولوا لي المشكل اللي سيدو اليتم والمرض وزاد حتى السكن يعني. وراهي تضحك الحمد لله، الحمد لله. والله العظيم انا قلب الله واسع. سيدي وليد كان الناس اهتمامهم بالسكن. شوف هي تضحك، شوفي احنا زعفانين والله تهلا فيهم. شوف انا كاع حاكم المحل الوحيد سوى غير بنت الدواب هذا. يعني الحمد لله ما شفنا ما ناكلش معاه. حنا كجمعية كحنا دائما الخفة شهرية وهم زيادة، هذا حد اللي وصلنا له. سلك لي هنا اللي زعما متهلي فينا. اليتيم شيخ. كل شهر يجيبوا لنا مصروف وكسوه. حنا اللي جينا جودي هنا وحطينا هذيك القفه، والله قلت لهم حشمنا بهذيك القفه، والله حشمنا زعما. هذاك هو شغل حاجة زعما قطرة في اش خبرك في الملك هذا. ما يقدروش هذو. انا بروحي كنت انا في هذه الوضعية، فهمت؟ يقول له انا صافي فاطمة، نقول لهم لا لا اعطوني البني هنا ولا خلوني في هذا الوضع. يا زعما الحمد لله. هذه واحدة. ثانيا انا قد ملف كاع ما درتوش في الدائرة والو. تاع السكن الاجتماعي. طلبوا غير الريفي. ريفي. ملف تاع الدائرة ما كنتش دايرين، لا. دايرين غير الريفي، راهم باغيين يبنوا هنا. كي داير parabole واش كي.